أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد والبرهان الرشيد ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان صدق الله مولانا العظيم ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين بعد از حمد و ثنا نہایتی عزتوں کے لائق معزز سامعین ذی احتشام میرے بزرگوں، بھائیوں، دوستوں، نوجوان ساتھیوں، عزیز بچوں، آج کی یہ خوبصورت محفل صوفی باصفا پیکر اخلاص و وفا جناب محترم المقام قاضی عمر الدین صاحب رحمانی آپ کے احصال ثواب کے حوالے سے انعقاد پذیر ہیں۔ تلاوت کلام الہی سے اس کا آغاز ہوگا اور آگے انشاءاللہ العزیز باقی محفل پاک کا سلسلہ بھی شروع ہوگا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقك فسواك فعدلك في أي صورة في أي صورة ما شاء ركبك يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم.